لازم نقدم شيء هديه لها المدينة الطيبة. من اكبر المواقع التجارية في الديوانيه، وبالتحديد في قضاء عفت، من امام مول الحافظ اللي يوفر لنا جميع البراندات العالمية. في مول الحافظ كل شيء راح يكون جديد وحديث وعصري ومباشر، نفس ما جاي يشاهدون وصول بضائع جديدة الان الى مول الحافظ، نفس ما جاي يشاهدون وصول بضائع جديدة الى مول الحافظ، وهاي البضائع راح يكون عليها عروض العيد. ما وصلت البضائع الجديدة وصارت هسه متوفرة مول الحافظ وعليها عروض من عروض العيد. كل 6 قطع غرف سعرها ب 600,000، اكو بيها 10 قطع، اكو بيها 8 قطع، اكو بيها 11 قطعه. كذلك ميزة الطعام، ميزة طعام 4 نفرات سعرها 200,000، ميزة طعام 6 نفرات سعرها 250,000 دينار عراقي. واذا ما عندك فلوس نقدي فالتقسيط موجود في مول الحافظ. هاي العروض المميزة واللي متوفرة مول الحافظ، خلينا نعرف شنو سبب هاي العروض من استاذ محمد. استاذ محمد، شنو سبب هاي العروض اللي متوفرة خلال هاي الفترة؟